مرحبا اعزائي الكرام. في هذا الفيديو اليوم غنديرو دراسه ديال لوغاريتميه. النموذج رقم واحد عندنا اف داله عدديه لن اكس ناقص جوج. الاسئله عندنا 6 ديال الاسئله. اول سؤال حدد مجموع التعريف. السؤال الثاني احسب نهايه اف عندما حدات اف. السؤال الثالث ادرس الفروع اللانهائيه لمنحنى سي اف. رابعا احسب اف بريم وضع جدول التغيرات. خامسا حدد معادلة المماس للمنحنى في ا يساوي 3 ثم انشئ المنحنى اف. ممكن توقفوا الفيديو تاخذوا مهلة تفكروا في التمرين ومن بعد شاهدوا التصحيح. اذا نبداو بالسؤال الاول تحديد مجموعة التعريف. اذا عندنا دي اف تساوي اكس كينتمي ل ار. والشرط اللي عندنا الدالة ln x ناقص جوج وسط منها اي دو اكس. اذا اي دو اكس خاصها تكون اكبر قطعا من صفر. اذا x ناقص جوج خاصها تكون اكبر قطعا من صفر. اذا لكل x من r بحيث اذا x غيكون اكبر قطعا من جوج. اذا مجموعة التعريف هي المجال جوج زائد ما لا نهاية. بالنسبة للسؤال الثاني مطلوب منا نحسبو النهايات عندما حدات دي اف. المحدات ديال دي اف هما بلس لانفيني والجوج على اليمين. اذا نحسبوا النهايه الاولى في بلس لانفيني ليميت اكس يؤول الى بلس لانفيني ديال اف لي اكس. اذا ليميت بلس لانفيني ديال ln اكس ناقص جوج. الا عندنا الان وصل منا حدوديه او وصل منا داله كنحسبوا النهايه ما بداخل الان. اذا لدينا ليميت ديال اكس ناقص جوج حدوديه. اذا اكبر حد هو اكس في بلس لانفيني. اذا عطينا بلس لانفيني. وشنو كنعرفوا على ليميت اكس يؤول الى بلس لانفيني ديال ln اكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني. اذا ln ديال بلس لانفيني كيساوي بلس لانفيني لان عندنا جوج نهايات. هذه النهاية الأولى. بالنسبة للنهاية الثانية غنحسبو الليميت إكس يؤول إلى جوج على اليمين ln إكس ناقص جوج. إذا الليميت ديال ما بداخل ln ليميت إكس ناقص جوج في جوج على اليمين غيعطينا جوج ناقص جوج هي صفر. وعلى اليمين إذا عندنا حدود ديال درجة واحد. إذا صفر بلس. مع العلم أن ليميت في صفر بلس ديال ln كيعطينا موان انفيني. اذا ليميت ديال هادشي اللي كاين الوسط كيعطينا صفر بلس ln ديال صفر بلس هو موان انفيني. اذا موان انفيني لان هاد جوج نهايات. اما فيما يخص السؤال الثالث ادرس الفروع اللانهائيه. دونك عندنا النهايات اللي حسبنا. عندنا الليميت في جوج على اليمين عطاتنا موان انفيني. النهايه في عدد عطاتنا لانفيني. اذا ليميت اكس يؤول الى جوج على اليمين ديال اف اكس عطاتنا موان انفيني. اذا تكافئ ان سي اف يقبل مقارب عمودي اكس كيساوي جوج. اما فيما يخص الحالة الثانية عندنا الليميت بلس لانفيني ديال اف اكس عطاتنا بلس لانفيني. اذا غنحسبو الليميت اف اكس على اكس. اذا لدينا الليميت بلس لانفيني ديال اف اكس كتساوي بلس لانفيني. اذا غادي نحسبو ليميت ديال اف اكس على اكس. اكس يؤول الى بلس لانفيني. اذا تساوي ليميت بلس لانفيني ln اكس ناقص جوج على اكس. الى حسبنا النهايه ln اكس ناقص جوج في بلس لانفيني هي بلس لانفيني على بلس لانفيني شكل غير محدد فورم انديتيرمين. اذا غنديرو تعميم غنعملو داخل ln باكس. اذا اشنو غادي نلقاو ليميت اكس يؤول الى بلس لانفيني ln
غادي نعملو لداخل بإكس. إكس عامل 1 ناقص 2 على إكس على إكس. وغادي نستعملو واحد الخاصية غنذكر بها، إلين ديال أ في بي شنو كتساوي؟ هي إلين أ زائد إلين بي. إذا إلين إكس مضروب في 1 ناقص 2 على إكس هي إلين إكس زائد إلين 1 ناقص 2 على إكس. وعندنا خاصية أخرى، إلا عندنا أ زائد بي على سي راه هي أ على سي زائد بي على سي. إذا اشنو تعطينا هاد النهاية؟ تعطينا الليميت إكس يؤول إلى بليس لانفيني ديال إلين إكس زائد إلين 1 ناقص 2 على إكس. غنقسمو على إكس، نفرقو عليهم المقام وغادي نحسبو النهاية. إلين إكس على إكس في بليس لانفيني نهاية اعتيادية كتعطينا صفر. الليميت ديال إلين 1 ناقص 2 على إكس، إذا 2 على إكس تعطينا صفر، إلين 1 هو صفر على بليس لانفيني هو صفر، إذا النهاية هي صفر. ليميت إف لإكس على إكس عطاتنا صفر، إذا سي إف يقبل فرع شل جميع اتجاهه محور الأفاصيل، اتجاهه محور الأفاصيل بجوار بليس لانفيني. دابا غادي نمرو للسؤال 4 واحسب اف بريم ثم ضع جدول التغيرات. إذا عندنا الإلين إكس ناقص 2 دالة قابلة للاشتقاق على مجموع التالف ديالها، إذا لكل إكس من دي إف إف بريم لإكس تساوي إلين بريم إكس ناقص 2. إذا إلين ديال إي هي إي بريم على إي، إذا عطينا 1 على إكس ناقص 2. إكس ناقص 2 أكبر قطعا من صفر، إذا هادشي موجب قطعا، إذا دالة إف تزايدية قطعا، إذا إف تزايدية قطعا على 2 بليس لانفيني. وجدول التغيرات ديالها إذا هنا إكس مجموعة تعريف 2 بليس لانفيني بالنسبة لجوج غير معرف. هنا عندنا الدالة إف والدالة تزايدية قطعا. النهاية اللي لقينا النهاية في جوج عطاتنا موان لانفيني، النهاية في بليس لانفيني عطاتنا بليس لانفيني. بالنسبة للسؤال رقم 5 يعطي معادلة المماس. إذا معادلة المماس في أ كتساوي 3. معادلة المماس هي إكغيك كتساوي إف بريم ل أ إكس ناقص أ زائد إف ل أ. إذا هي إف بريم ديال 3 إكس ناقص 3 زائد إف ل 3. غنحسبو الصورة ديال إف ل 3، إلين 3 ناقص 2 هي إلين 1 تساوي صفر، إذا إف ل 3 تساوي صفر. إف بريم ديال 3 عطينا 1 على 1 هي 1، إذا 1 في إكس ناقص على 3 هي إكس ناقص 3. إذا معادلة المماس هي إكس ناقص 3. دابا بقى لينا السؤال الأخير، غنشأو المنحنى ديال الدالة إف. منحنى الدالة إف غنشأ منحنى الدالة إف. غنحتاجو معلم متعامد ممنظم. أول حاجة غادي غنحدو المقاربات والفروع الشرجمية. أول حاجة عندنا مقارب عمودي إكس كيساوي 2، إذا هذا إكس كيساوي 2. عندنا فرع شرجمي اتجاهه محور الأفاصيل، يعني هنا الفوق أو هنا التحت، مع العلم أن الدالة تزايدية، إذا غيبقى لنا فرع شرجمي هنا الفوق. عندنا مماس إكغيك كيساوي إكس ناقص 3 في النقطة أ كيساوي 3. غنحتاجو جوج نقاط، نعوضو إكس بثلاثة عطينا إكغيك كيساوي صفر، إذا هذه النقطة الأولى. إذا عوضنا إكس بربعة تعطينا 1، إذا هذا هو مستقيم أو معادلة المماس.
نسميه مثلا دلتا. إذا المنحنى الدالة غادي يكون على هاد الشكل. هنا مماس، هنا مقارب، وهنا فرع شرجمي اتجاهه محور أفاصي. إذا هذا هو منحنى الدالة F. إلى هنا ينتهي الفيديو، إلى فيديو لاحق إن شاء الله. فرجة ممتعة.